أمين قطبي، صلاح الدين، عيسى عبد الله المختار، سليمة الراقي، بدر الدين زقلوف، أمين تشيني. كنسكن بشارع فلسطين، حي الرشيدية. كنسكن في الحسنية جوج، كنت في مدينة المحمدية. كنسكن في مدينة المحمدية شارع قضية تازي إقامة نخيل. من أجل توفير حافلات خاصة للطلبة والتلاميذ بثمن رمزي لاسترجاع ملاعب القرب وتسهيل الولوج إليه. بغينا فضاءات خضراء نقية ومجهزة وآمنة باش تكون عندنا محطة طرقية تتليق بمدينة المحمدية، وكذلك من أجل ربط شبكة الترامواي بمدينة المحمدية ومدينة الدار البيضاء، باش يكون عندنا مستشفى يليق بمدينة المحمدية. غنصوت على حزب تحالف فيدرالية اليسار. نصوت على تحالف فيدرالية اليسار. غادي نصوت على فيدرالية اليسار. غنصوت على تحالف فيدرالية اليسار. غادي نصوت على تحالف فيدرالية اليسار.